السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سهلة وبسيطة للمبتدئات نستخدمها كقاعدة للأكواب، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم 3 ألوان للوحدة وممكن نستخدمها بلون واحد بس من بقايا الخيوط. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وزي ما قلنا إحنا هنستخدمها من بقايا الخيوط. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هبتدي أكون دائرة سحرية. داخل الدائرة السحرية بشتغل 8 غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة واحدة، وبعد كل غرزة كلاستر باخد سلسلتين مسافة. هسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط بالشكل ده على ايديا، أرجع لخلف وأجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وأرجع تاني للخلف وألف إيدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى بالإبرة وبكون فوق التانية أسحبها من تحت الأولى. هلف ايدي وواحده واحده بطلع الخيط من ايديا. اتاكد طبعا ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط القصير دوت الغير متصل بالشله انا مش بشتغل بيه، لكن بحافظ عليه كويس جدا عشان بيقفل لي الدائره السحريه في النهايه. طرف الخيط المتصل بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هينفع اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. وازاي بنقفلها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عندي حلقه بلف الخيط وبخرج منها، وبتكون كده دي سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين. الدور الاول هي بتكون قفلت لي الدائره السحريه، الدور الثاني هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، ولو انا بشتغل بغرزه الحشو بتكون هي ارتفاع الغرزه الاولى في نفس الوقت. طيب هنرتفع كمان سلسله واحده بس ونروح نكمل بقى غرزه الكلاستر مكونه من 2 عمود بلفه. هعتبر السلسلتين دول اول عمود عندي. هلف الخيط، هدخل داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2 يبقى 2، هلف الخيط واخرج منهم. كده بعتبر نفسي خلاص خلصت غرزة الكلاستر الأولى زي ما احنا شايفين. هاخد بعدها سلسلتين 1 2 وارجع اكون تاني غرزة كلاستر. طيب ناخد بالنا بقى البنات اللي لسه ما شافوش غرزة الكلاستر بنشتغلها ازاي، او لاول مرة بيتابعوني. بنشتغل غرزة الكلاستر دي ازاي؟ مكونة من 2 عمود بلفة. بشتغل العمود لغاية نصه، بخلي الحلقة بتاعته معايا على الابرة. طيب انا كده بيكون معايا الحلقة الاساسية. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط وهخرج. معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين. مش هلف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين، لا، هسيب الحلقه دي على الابره بالاضافه للحلقه الاساسيه. هلف الخيط مره تانية على الابره، ادخل تاني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. دي العمود رقم 2 اهو. اشتغلته لغايه اخر حلقه لسه ما سحبتهاش. كده بقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده بكون خلصت غرزه الكلاستر. بعد كده هاخد سلسلتين مسافه 1 2. يبقى كده 1 2 3. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم، وبكمل لغايه ما بوصل ل8 غرزه كلاستر. بعد كل غرزه باخد سلسلتين مسافه 1 2. هكمل لغايه ما اوصل 8 غرز وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بعد ما خلصت اخر غرزه. بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. هبتدي بقى خيط البدايه بشده بقى في المركز الدائرة زي ما احنا شايفين. خيط البداية ده بجيبه معايا في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين اهو. ابتدي اشتغل عليه مع الغرز. هروح لأول غرزة اشتغلتها، بنزل من تحت حرف الفي ليها، واخلي معايا كمان خيط البداية، وابتدي اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. هبتدي اجيب بقى اللون الجديد اللي هشتغل بيه. هقفل عقدة بداية، بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على لو بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة، الف الخيط واسحب واخرج، بشد طرف خيط البداية بقفل عقدة البداية. هسحب الحلقة باللون الجديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. بشد طبعا الخيط بحيث ان ايه مفيش حاجة تفلت مني خالص بالشكل ده. الخيوط اللي ما بشتغلش بيها كلها بجيبها معايا في ظهر ايه الشغل زي ما احنا شايفين. ما بشتغلش فوق غرز الكلاستر، هشتغل فوق السلسلتين، يعني همشي بمنزلقة كمان لغاية السلسلتين. فوق كل سلسلتين بشتغل كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة، سلسلتين كلاستر بردك نفس الشيء مكونة من 3 عمود بلفة، يعني غرزتين كلاستر ما بينهم سلسلتين. وبعد ما بخلص الغرزتين باخد كمان سلسلتين واروح للفراغ اللي بعده بشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر وبعديهم سلسلتين كمان. طيب هنرتفع 1 2 وهلف الخيط على الابرة وادخل اشتغل كمان عمودين كده. 1 يبقى كده 1 2 3. كده اول واحدة خلصناها، باخد سلسلتين، قفلت بسلسلة فوقيها يا بنات عشان نديها ايه حلقة تكون خاصة بيها من فوق. هرجع اشتغل في نفس الفراغ تاني غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود. 1 2 3.
كده كان معايا الحلقه الاساسيه و3 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من الثلاثه، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من الاثنين. طيب عشان اروح من الفراغ ده، انا كده اشتغلت فوق الفراغ ده ايه كلاستر، سلسلتين كلاستر، بس الكلاستر هنا اختلفت ان هي ب3 عمود مش ب2 عمود زي تحت. طيب علشان امشي من الفراغ دوت اللي احنا اشتغلنا فيه للسلسلتين اللي بعدها غرز الكلاستر ما بشتغلش فوقيها خلاص، هروح للسلسلتين اعمل ايه، باخد من فوق سلسلتين 1 2 وابتدي بقى اروح هنا فوق السلسلتين اشتغل ايه غرزتين كلاستر تاني ما بينهم سلسلتين، 1 2 3. معنا 4 حلقات، الحلقة الأساسية و3 حلقات بتوع ال3 عمود اللي اشتغلناهم لغاية نصهم. هلف الخيط واخرج من 1 2 3. اتبقى عندي الحلقة الأساسية والحلقة اللي خرجت بيها من ال3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين مسافة 1 2. برجع تاني اشتغل في نفس الفراغ هو غرزة كلاستر من 3 عمود بلفة. ازاي طيب بنشتغلها؟ معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج من ورا، الف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقة الأخيرة. تاني مرة بلف الخيط ادخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة. تالت مرة بنفس النظام هو. كده بقى معايا 3 حلقات الأعمدة ال3 والحلقة الأساسية، بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات بتوع الأعمدة، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج ايه من الاتنين. علشان امشي من فراغ لفراغ باخد سلسلتين مسافة 1 2. يعني من فوق بعد كل غرزة بشتغلها باخد سلسلتين مسافة، لكن من تحت انا ما بشتغلش فوق غرز الكلاستر خالص، بروح فوق كل فراغ فيه سلسلتين بشتغل مرتين. خلاص يا بنات، يعني في الفراغات اللي تحت بشتغل مرتين، في المسافة ما بين الغرزة من فوق واللي بعدها باخد سلسلتين ايا كان بقى المكان اللي انا فيه. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، وببتدي اغير للون الاخير وهو بيكون معايا السطر الاخير اللي بنقفل فيه القطعة بتاعتنا. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقة القديمة اللي عندي على الابرة. بردك ما بشتغلش يا بنات فوق الغرز اللي هي الكلاستر، غرزة الكلاستر نفسها مشتغلش، بنزل فوق السلاسل بدخل بغرزة منزلقة، ارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو واشغل غرزة حشو، بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط وبخرج منهم وباخد 3 سلسلة 1 2 3، وفي نفس المكان تاني بكرر غرزة حشو. تاني برجع اسيب غرزة الكلاستر نفسها واروح للسلسلتين اشتغل حشو 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو كمان حشو، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر، اني بسيب غرزه الكلاستر ما بشتغلش فيها فوق السلسلتين بس بشتغل حشو و3 سلاسل حشو لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين شكل الوحدة بتاعتنا قد ايه سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا ومميزة، ودخول الالوان فيها بيديها بهجة حلوة جدا. لو هتحطيها على صينية كده تحت الاكواب هتكون في منتهى الجمال والشياكة. ادخل فوق اول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة، وفي النهاية بسحب الخيط من على الحلقة اللي عندي على الابرة، بسحب 10 سنتي، وبعد كده بابرة التنظيف ببتدي انضف كل الخيوط الموجودة عندنا. دي كانت وحدة النهاردة، اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة لكل البنات المبتدئات اللي طلبوا ان احنا نشغل مع بعض الوحدات البسيطة اللي ممكن يتعلموا منها ازاي يقدروا يعملوا بعض الوحدات اللي ممكن بعد كده يكونوا منها حاجات حلوة كتير. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ونوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.